شبك واقفة ولا كرنيبة عم تعيني فينا؟ ليش هيك مبحلقة؟ ما تروحي تحطي الشاي على النار ولا؟ ايه حطيته على النار. ارجعي حطيه مرة ثانية، خليكي واقفة جنبه لحتى يغلي، روحي. لا تعصب، هلا بفك الجبسين تبع اجرك. يحرقوا لدمك، لا وانجعزت كمان ها، العم تقول موظفة وخلص دوامها ما كأنها مرتي. طول بالك ولو شباب، شباك ما حلوة، بتضل مرة بنص عقل، يعني شو بدك يعني ثقيلة ثقيلة يا جاري ثقيلة. سألتني شو القصة ما هيك؟ والله ما بعرف، يمكن مزبوط صحيح، شو القصة؟ والله كنت مفكر بس بيع الموسم، اعمل لي همة وصب سطح المطبخ، لأنه مثل الملح فوق راسي، هاريني هري هاري نعمتي من الدلف كل سنة. أجو ناطر، صبه، مين منعه؟ صبه؟ كيف بدي صبه؟ اخواتي ملحوشين كل واحد بدنيا شكل، وما حدا فاضي لي يا حسرتي، وانا كيف بدي صبه ومجبصه؟ ما تكمل يا عيب الشوم عليك، زعلت منك، لك انا وين رحت شو عم سوي؟ والله زعلت منك. يعني اكيد اكيد ما منكم تقلنا عليك، ما فيها سئلة. لك لما تقول سئله لا بزعل منك، شو الحكي؟ قول سئله مو سئله، شو بدنا نسوي نحن؟ لك كلهم كيسين اسمنت وكيسين رمل وكيس بحص وسطل مي وجبله وصبه وخلصنا. شو كيمياء هي العمى؟ اكيد اكيد يعني ما فتقل دم وسئله حياتي انت.